شو؟ كيف آنيا؟ صارت أحسن بكتير. هلأ ارتاح قلبي. وانتي؟ منيحة؟ كنت مو طايقة حالي بلاك. يعني قلي بصراحة، الرسالة ضايقتك كل هالقد؟ أنت ما كنت مصدقني؟ ايه، رسالتك كانت غريبة. بالأول آنيا مريضة وبعدين عم تفكري تجي. بس أنا ما كذبت. متأكد من هالشي؟ لا، مو متأكد. مبين إنك متضايق وكتير. ايه، متضايق. متضايق لأنه على ما يبدو ما بدك تعترفي إنه ممكن يكون عندي مسؤوليات والتزامات. وهالمسؤوليات بتفرض عليك زيارة بيت الرئيس؟ ايه، وين المشكلة؟ تعرف أليكسي؟ تعرف شو كان خاطر على بالي بهال5 أيام وأنت تاركني لحالي؟ اللي كيف بدك يعني أتحمل؟ معك حق. ايه، أنا فهمان عليكي، فهمان كل هالشي. لا تروح، استنى. اللي أنت شلون ما فيك تحس بالمسؤولية تجاهي؟ 5 أيام ما بتسأل عني. لازم روح على سان بطرسبرغ كم يوم. بدك تبعد عني من جديد. معلش تسمعيني بالأول. أنا أنت صايرة عصبية ومتسرعة. ما بتعرفي إني ما بقدر أعيش بلاكي؟ أنت اللي اسمعني، إذا بدك تروح على بطرسبورغ أنا بدي روح معك. ما رح أضل هون لحالي. يا أما منعيش مع بعض يا أما خلينا ننفصل، بيكون أحسن. بس أنت بتعرفي إنه كرمال نبقى سوا إيه، بعرف هالشي. وبعرف كمان منيح إنه في طريقة تانية لحتى نكون قراب من بعضنا وعايشين بنفس البيت براحتنا. إني أتطلق وأتزوج منك. لكن بتعرفي إنه هذا اللي بدي إياه. بدك أتطلق؟ مو هيك بدك؟ طيب أنا رح أكتب له رسالة لكارينين. رح أقول له إني اخترتك إلك، وإني موافقة على الطلاق بأقصى سرعة. بس رح روح معك على سان بطرسبورغ وما رح أتركك. هي وصلنا. واقف. تفضل سيدي. ستيفا، أنا مبسوط كتير إنك إجيت. وين قاعد هلا؟ ببيت خالتي القديم. المشكلة البيت قايم وقاعد، بس زوجتي دول اللي عم تزبطوا. كيف أنا؟ مو منيحة. الوضع صعب، قصدي بخصوص الطلاق، وما في رد من جهة كاريني. إيه، معناتها معها حق. شو عم تعمل هلأ؟ يعني ما في شي عم يعبي وقتها؟ بالوقت الحالي في بنت إنجليزية أخذت كل وقتها وحياتها. كيف يعني؟ أي بنت؟ كان عندي مدرب إنجليزي وكان منيح بشغله، بس مدمن كحول وترك عيلته بسببه، وأنا أخذت بنته لتدير بالها عليها. كنت دائما بعرف إنه أنا بعد كل شي قلبها كبير وبيساعد الكل.
وتخيل إنها عم تكتب كتاب للأطفال. عن جد؟ ايه، هي ما عم تحكي لحدا عنه، بس قرت لي اياه وعطيت نسخة منه لفوركويف. أكيد بتعرفوا هذا المؤلف ممتاز. والناشر، وقال إنه الكتاب بياخد العقل. شي رائع. تخيل. تفضل تفضل. بظن إنه الست آنا عم تقضي وقت كبير بتعليم البنت الإنجليزية الصغيرة، وبظن إذا قدرت توجه 1% من طاقاتها لرعاية الأطفال الروس فرح تكون عم تقدم خدمة كبيرة للوطن. هذا إذا حبت طبعاً. أنت هيك بتقول، بس أنا شخصياً ما بقدر. الكونت أصر علي كتير إنه أستلم شغل بمدرسة القرية، بس أنا مالي حاسة بشغف تجاه الشغل. هلأ أنت عم تحكي عن الطاقة، والطاقة ما بتعتمد غير على الحب، بس ما فيها إجبار القصة. أكيد بتعرفوا هالحكي. أنا فهمان عليكي. عموما الواحد ما بيقدر يعطي قلبه لمدرسة أو أي مؤسسة، وأنا برأيي الشخصي هذا السبب يلي بيخلي المؤسسات الخيرية تعطي هالنتائج. إيه، أنا ما عندي قلب كبير لدرجة إني أحب ملجأ أيتام كامل. يعني أنا بعرف حالي كتير منيح، بس عم بعطي هالطفلة الصغيرة كل شي بقدر عليه، وصار في رابط بيربطني فيها. ايه، بس ما في داعي تبالغي بتعليمها. قصدي إنه هي مانا بحاجة كل المواد اللي عم تعلميها إياها. وليش لا؟ بدي تسمح لي حضرتك إني أسأل الكونت فرونسكي إنه ليش حضرتك ما عندك احترام تجاه تعليم البنات؟ لا أبداً، مو الفكرة إنه ما عندي احترام تجاه هالشي. قصدي يعني أنت فهمتيني غلط. اللي مضايقني إنه هالبنت اللي حضرتك تكلفتي بتعليمها ما بظنها بحاجة لدروس فيزياء وكيمياء. هذا قصدي. تعرف، مالي متوقع منك تفهمني وتفهم مشاعري مثل أي حدا حبني بس لشكلي الخارجي بدون ما يشوف جوهري، بس كنت بتوقع مجاملة بسيطة مو أكتر من هيك. إيه، معك حق. بصراحة ما عندي اهتمام بهوسك بهالبنت تحديداً. مزبوط. وهذا لأني عم حس إنه هالاهتمام الزايد مو طبيعي. أنا آسفة كتير لأنه ما في شي غير التفاهة والمادة هن الطبيعيين بالنسبة لإلك. كل هالقسوة اللي حاملها عم بيدمر فيها العالم اللي عم حاول ابنيه، وبكل جهدي بس لحتى خلي حالي اتحمل عيشتي الصعبة والمستحيلة، وهو أكتر حدا بينلام على صعوبتها. أنا حبيبتي أنت مزودتيها، مو هذا يلي قصده فرونسكي. فهمني يا أخي، بشو عم بيتهمني؟ بشو؟ بالتظاهر بإني مو طبيعية وعم يتهمني بالكذب فوقها كمان؟ لا، هو هيك بيقصد. أنت أخذتي كلماته بشكل شخصي وهو بيحبك كتير. أنا بعرف، صدقني بعرف. دائما أنا عم حس حالي وحيدة، عم حس إني أنا لحالي بهالعالم. ما بحب أتخانق معه، بحب أعيش بسلام نعيش بهدوء. بس هو اللي مو طبيعي. أنا وقتي لا تعملي هيك، ليش عم تكبري القصة؟ روقي شوي. أنا ما بتذكر إنه أساء لي بشي، بس هو دائما بيحاول يجرحني. أنا يلي بعرف شو قصده بهالحكي، صدقني يا أخي. أنا رح أقلك، هو قصده إني ما بحب بنتي.
هيك قصده. أنا متأكدة بإني مو طبيعية، هو إني بحب بنت شخص غيره، عم بيشك بحبي لبنتي. اللي بس هو شو اللي بيعرفوا عن حب الأولاد. هو شو بيعرف عن حبي، عن حبي لابني اللي تخليت عنه كرماله. ايه ايه، بس بده يقهرني ويحسسني بالنقص دائما. أنا بعرفه. ايه، أنا بعرف إنه بحب مرة تانية غيري. أنا أنا بعرف إنه قومي قومي حاربي وساوسك، أنت عم تتجاوزي ايه حدودك. صح، هو بحبني وكتير وصادق ومخلص معي، بيموت فيني إيه. بعرف. وأنا بحبه كتير. ورح أتطلق عن قريب، بس شو رح ساوي؟ لازم أوثق فيه وإني أعيش معه بسلام. أنا عرفت شو الحل. إيه، هلأ بس يفوت أنا رح أقول له إني كنت غلطانة. برافو. مع إنه ما كانت غلطتي. إيه، أنا عم لوم حالي كتير. أنا صايرة عصبية وصايرة عم غار عليه كتير. بس نرجع على بيتنا بالريف نحن رح نحب بعض ورح نحس بالسلام أكتر. إيه برافو، هي أختي اللي بعرفها. كان في يفهمني وبعرف قديش حياتي صعبة وكلها ذكريات بشعة. أنا مالي عايشة مثل البقية. أنا عم بستنى النهاية بس ما كانت تجي لهلأ. أنا ما عندي أجوبة، وأنت ما بتقدر تحكي كارينين مو هيك؟ وأنا ما بقدر أكتب له رسائل أكتر من هيك يا أخي، ما بقدر أكتب له خلص أكتر من أختي هيك. اهدي، أنا رح روح وقابل كارينين، هذا الشيء اللي جيت أقول لك إياه. عن جد؟ ليك أخي، إذا قدرت، يعني إذا قدرت إنك تشوف سيرجي، اطمن لي عليه وحاكي، بترجاك يا أخي. يا ريت لو بقدر شوفه، يا ريت. جرب تحكي معه. طول بالك. كنت فرونسكي. حاضر أمرك. بعتوا لك عرباية خاصة لحتى تاخدك على إيمات شينغ. من سنة أنا ما كنت مصدق إنه بكين رح تعجبني مثل ما عجبتني فلورنسا بزمانها.
بتعرف شو بيسموه المعابد والقصور الرائعة ببكين؟ قصر السلام العميق، قصر الصمت السماوي، معبد الهدوء الأرضي. هدوء، سلام، صمت. طيب، أنا رايح لكان. تعرف سيرجي، أنا ما تركتني لهلا، ماسكتني بقوة. اللي شو قصدك؟ ما تركتني روح من 30 سنة. حتى إن هون هلا وين ما بروح حوالي أنا وينك؟ رح روح على إيما تشينغ، بلكي بتتركني بحالي. شو تشون شونغ، تعالي يلا حبيبتي يلا. تسولا تسولا، شو قلت؟ معناها نحن رايحين. بس لسه حكايتك ما خلصت. ما إلها نهاية؟ لسه معنا وقت كتير لبكرة. تسولا تشون شونغ، تسولا. شو بدك مني بالضبط؟ بدي منك قرار، شو ما كان يكون هالقرار. أنا ما عم ناشدك كرجل دولة أبداً، أنا عم بحكي معك من رجل لرجل كارنين، كرجل كتير لطيف ورجل بيخاف من ربه. أنت لازم تحس بالأسف تجاهها. يلي عم يبين معي إنه آنا أركادييفنا ما أنا ناطرة على قرار مني ستيفا. كارنين إذا بتريد اللي راح انساه بقى. أنت بتعرف يلي بدها إياه وعم تستناه. هي بدها الطلاق وبس، ما بدها أكتر من هيك. بس أنا عم بفترض إنه آنا ما رح تقبل بالطلاق، خصوصي إنه أنا بدي أحتفظ بابني. هذا الجواب يلي أعطتني إياه، وفكرت إنه المسألة منتهية وخلصنا منها، وتسكرت نهائياً. بس هي لحد هلأ ما طلبتك بابنها أبداً. كارينين، أنت زلمة منيح وعاقل، حط حالك محلها شوي. مسألة الطلاق بالنسبة لها مسألة حياة أو موت، وأنت هيك عم بتخالف وعدك. يلي بعرفه إني ما رفضت أعمل الشيء الممكن، بس بدي وقت لفكر إذا كان هذا الشيء يلي وعدتكم فيه يعني ممكن إنه يصير. إذا بتريد يا كارينين، أنا ماني مقتنع بحكيك. أنا تعيسة مثل أي مرة تعيسة، وأنت ما فيك تعمل فيها هيك، لأنه طالما الشيء يلي وعدت فيه ممكن، فأنا كرجل دين ما بقدر أتصرف عكس القانون المسيحي، خصوصي بمسألة خطيرة مثل هي. بس بكل المجتمعات المسيحية يا سيد كارينين، حسب ما بعرف إنه الطلاق مقبول ومسموح فيه من الكنيسة. مو بهالحالة، أنا قلت لك من قبل هيك بتذكر ستيفا. أنا الحقيقة ما عم بعرفك، مو أنت نفسك اللي سامحت على كل شيء. لا، مو أنت أبداً. مو قلت اللي بده ياخد معطفك بدك تعطيه قميصك؟ شو يعني، كنت عم تضحك علي ولا مانك مقتنع بهذا الكلام اللي قلت لي إياه؟ اسمعها ستيفا، ما عاد اسمح لك تحكي بالقصة بقى. ما عاد بدي اسمع شي عن الموضوع نهائياً. آسف كتير، آسف إذا ضايقتك، بس أنا مجرد مرسال سلام حابب حل هالقصة مو أكتر. اتركني فكر أكتر، بعطيك جواب نهائي بعد بكرة على الأكيد. أمرني سيد كارينين. قل له لسيريوجا يفوت. سيريوجا؟ سيرجي أليكسيتش؟ فكرته اسم شي رئيس قسم. بصراحة أنا طلبت مني إني أشوفه وحاكيه. حط ببالك شغلة ستيفا، ما لازم تنجاب سيرة آنا قدام أي مخلوق، لهيك إياك تحكي أي شيء قدامه.
خالي، انت كبران وصاير شب، خلص من بعد هلأ ما فينا ننادي لك سريوجا. تتذكرني؟ ايه خالو بتذكرك. بيتذكرني. طمني، كيف حالك؟ ماشي، أنا رايح لكن وبانتظار قرارك. سريوجا، قلي شو بتعمل بالمدرسة لما ما يكون عندك دروس؟ بنلعب سكة قطار. وشو هاللعبة هي؟ رح اشرح لك. مثل كأنه شخصين بيكونوا قاعدين على المقعد، وواحد بوقف وبصير يسوق. فيك تعملها بإيدك أو بالخشب، وبعدين بيصيروا يفوتوا على كل القاعات. طيب قلي، تتذكر أمك؟ لا ما بتذكرها، اتركني بحالي. إذا كنت بتذكرها أو لا شو بيهمك أنت؟ ليش لازم أتذكرها؟ اتركوني بحالي. تعرف؟ أمم؟ اجتني فكرة حلوة كتير. فكرت إنه ليش لا استنى الطلاق؟ أنا بسعى فيه. قلي شو رأيك أنت؟ طبعا موافق. ايمتى عم تفكري تروحي؟ إمتى؟ كل ما بكرنا كل ما كان أحسن. هلأ بكرة ما رح نكون جاهزين. ما خليها لبعد بكرة. لا، ما فينا، بعد بكره بيكون يوم احد ولازم زور امي. ما بتقدر تروح لعند أمك بكرة مثلاً؟ لا، الوراق والمصاري يلي انا رايح من شانهم ما بيكونوا جاهزين بكره. إذا هيك معناها ما رح نروح بالمرة. ليش بقى انا؟ ما رح أروح بعدين. يا بروح الأحد يا لأ. بس ليش؟ تصرفك ما له معنى. ما له معنى بس بالنسبة إلك، لأنك ما بتهتم بأي شيء من شاني. ما عندك اهتمام بحياتي. ما عندك اهتمام بحياتي أبداً، والشيء الوحيد اللي كان مخليني هون هو هالبنت الإنجليزية المسكينة مو أكتر. وبتقلي إنه كل هاد مجرد تظاهر، وبتقلي إني أنا ما بحب بنتي ولا بهتم فيها، وإنه هالشي برأيك مو طبيعي. انا ما قلت هيك انا بس قلت اني ما بشاركك هي المحبة المفاجئة تبعك. كيف هيك بتتباهى بصراحتك وما بتحكي لي الحقيقة؟ أنا ما بتباهى أبداً ولما بحكي ما بكذب. أنا بحب الوضوح. الوضوح مو بالحكي، الوضوح بالحب. ماشي، رح نروح بعد بكرة إذا بتحبي. رح أكتب لماما وأطلب منها إنه تبعت لي المصاري. بيأسفني إنه ما عندك أي احترام لرأيي ولا بأي شكل. الاحترام الناس اخترعته بس لحتى يغطي الفراغ اللي المفروض يمليه الحب وشغفه. وإذا كنت ما بتحبني مثل الأول رح يكون واجبك إنك تخبرني. هالشي ما عاد ينطق عم تحاولي تختبري صبري، يعني أنا لهلأ صابر. أنت شو بتقصد بهالحكي؟ يلي بدي أقوله، بدي أسألك سؤال. شو اللي بدك إياه مني؟ شو ممكن يكون بدي منك؟ بقدر أطلب منك بس إنك ما تتركني مثل ما عم تفكر تعمل هلأ. ومع هيك هذا طلب ثانوي، أنا كل اللي بدي إياه
هو الحب وبس. خلص ما عاد فيني، لهيك كل شي انتهى بيناتنا. استني استني، شو القصة؟ بقول لك بدنا نأجل روحتنا 3 أيام تقولي لي إنه كنت عم كذب وإني زلمة ماني واضح معك. الظاهر ما فهمت اللي قلته. الرجال اللي بلومني لأنه ضحى بكل شي من شاني هو أسوأ من رجال عديم الشرف ورجال بلا قلب وبلا ضمير وبلا أخلاق وبتحب تضيف شي كمان. على فكرة أنا ما بيهمني أمك شو بتفكر، ولا بيهمني إذا حاببتك تتزوج وحدة غيري. وخليني أقلك إنه أي مرة بلا قلب، سواء كانت كبيرة بالعمر، إن كانت أمك ولا إن كانت أي مرة تانية غيرها، ما بتهمني أبداً، وما بتمنى أعرفها بنوب. أنا بترجاكي ما تحكي بقلة احترام عن أمي ولا بأي شكل. اسمح لي، بس هي المرة يلي قلبها ما بيقلها وين سعادة ابنها بتكون ما عندها إحساس وبتكون أنانية. كرر طلبي أنا رجاء لا تحكي عن أمي بقلة احترام يلي أنا بحبها وبحترمها كتير. ما بتحب أمك، هاد مجرد حكي، حكي بحكي. إذا كان هيك معناتها قرري. بدك قرر؟ أنا قررت. ما سبق قبل هلأ إنه قضينا نهار عم نتخانق، بس اليوم صارت ولأول مرة. وعلى فكرة ما كان خناق. شو كان لكان؟ هو كان اعتراف صريح ببرود مشاعرنا. تعرفي، شايفة هلأ إنه ما عاد مهم إنه نروح أو ما نروح على بيت فرونسكي، اتطلق أو ما اتطلق من زوجي. كل هذا ما له مهم. الشيء المهم هو إني عاقبه. أنا؟ شو عم تقولي؟ عقاب شو؟ يا أما عاقبه يا أما انتصر عليه. في طريقة واحدة لحتى استرجع حبه إلي وبنفس الوقت أقدر عاقبه على عملته معي. بس في طريقة واحدة. شبك شو يلي عم تقولي؟ أنا هيك عم تخوفيني. لهيك أنا فكرت رح يلزمني بس إني أشرب قنينة الأفيون لحتى موت سهلة كتير. بعدين هو رح يعاني ويتأسف على ذكرياتنا، رح يزعل، بس للأسف لما يكون ساعتها فات الأوان. شفتي القصة قديشها سهلة؟ بكون متت وبكون صرت مجرد ذكرى عنده ومو أكتر من هيك. أنا خلص بقى، شو هالشغلات البشعة اللي عم تقوليها؟ خلص حبيبتي. شو هالشغلات البشعة اللي عم بقولها؟ ما هيك؟ ما في غير الموت، إني روح وما أرجع، إني خلص صير فوق بالسما. أنا بكفي إذا بتريدي. بتعرفي بشو كنت عم فكر بالفترة الأخيرة؟ هديك المرة لما كنت مريضة بعد ولادتي، بسأل حالي أنا ليش وقتها ما متت؟ بس هلأ رح موت، خلص رح موت. أنا بترجاكي خلص ما عاد فيني اسمع هيك حكي. وساعتها كل الفضيحة والعار لأليكسي لألكساندروفيتش ولسيريوجا، والعار الفظيع تبعي رح يتعوض بالموت. أنا خلص بقى، هلأ روحي نامي، أنتي تعبانة كتير. لا، أنا رح أعيش. رح أعيش لأني بحبه كتير وهو بيحبني كمان. كل اللي صار معنا رح نتجاوزه أكيد. إيه ابكي بترتاحي. هدول دموع الفرح رجعوني للحياة. حبيبتي أنتي لازم ترتاحي. رح روح على البيت وأنتي بكرة تعالي لعندي. إيه دولي بتشكرك من جوات قلبي، بتشكرك.